السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم طلبتنا الأعزاء. واليوم إن شاء الله نتناول modifiers جديد في برنامج 3D Max. نحول به من الشكل 2D إلى الشكل 3D. الطريقة كالآتي: نروح نفتح البرنامج 3D Max، نختار ال 2D lines shapes عفوا، ونختار اللاين، نروح مثلا نرسم على الفرونت فيو، المسقط الفرونت فيو. طبعا الفكرة من هذا الإيعاز اللي راح نتعلمه إن شاء الله هو إنه إذا مثلا بدنا نتخيل كيف إنه نقدر نرسم شكل منارة جامع، مأذنة، أو أي شكل، بس إحنا نعرف المقطع مالته، نرسم المقطع مالته وننطيه إيعاز الليث اللي هسه إن شاء الله نجربه. راح نشوف شلون يتحول إلى شكل 3D. نبلش نرسم في مقطع أو المسقط الفرونت فيو أو الليفت فيو، مو مهم أي مقطع، المهم إنه نرسم section عن طريق اللاين. نرسم مثلا بهذا الوضع، نرجع هنا، نرسم مثلا هاي الوضعية هيجي، وننزل للأسفل. رسمنا احنا هسه مقطع. نروح نختار الموديفايرز، نفتح الموديفايرز، نختار إيعاز ليث أو موديفاير ليث. هذا الليث اللي راح نختاره، لاحظوا طلبتنا الأعزاء إنه كيف تحول من 2D إلى شكل 3D. طبعا هنا نقدر نختار بالألاين، نضبط الشكل مالتنا كيف يكون. فبالضبط هو هسه هذا المقطع مالتنا، إذا تتذكرون كيف رسمناه، نرجع اللاين، نشوف إنه هاي الخطوط وهذه الوضعية اللي هي مقطع كيف تحولت إلى إيعاز أو إلى شكل ثلاثي الأبعاد باستخدام إيعاز ليث. هذا إيعاز كلش مهم وفعال ويفيدنا بالشغل مالتنا إن أنتوا تريدون تسوون أشكال 3D. طبعا هنا تقدرون تزيدون عدد السيجمنتس أو تقللوها إلى أقل حد، طبعا راح يكون الشكل مضلع. مثل ما تلاحظون صار، نروح على البرسبكتيف، تلاحظون صار شكل مضلع. بس من نزيد العدد مال السيجمنتس راح يكون عندنا الشكل المنحني، وهذا هو الأفضل طبعا. طيب، بالنسبة هذا كان إيعاز ليث. أكو إيعاز آخر مهم بهذه المحاضرة اللي هو الشامفر. خلينا نشوف شنو إيعاز الشامفر، شنو يسوينا. إذا رسمنا بوكس، أوكي طلاب، وهذا البوكس هالأبعاد، مثل ما تلاحظون إنه هاي الأبعاد هي زوايا حادة. أوكي، ممكن إنه يعني نرسم أوتو جريد، نرسم مربع بارز أيضا، ممكن إنه يدخل شوية داخله كأنه تفاصيل داخلية. مهم إحنا هسه نريد نشوف إيعاز تشامفر شي يسوي. نروح على سي، تشامفر موجود، هذا هي إيعاز تشامفر. مثل ما تلاحظون شوفوا ايش صار، الحافات الحادة يعني انكسرت بزاوية. بس احنا على الكتلة الكبيرة ايضا نعطيه تشامفر ونشوف شنو اللي يصير. نروح نعطيه فرونت، راح نلاحظ انه التشامفر
يفيدنا في انه نعمل زوايا حاد منكسرة للكتلة. طبعا هذه الزوايا المنكسرة تفيدنا انه تنطينا فد ملمس للكتلة يبين كأنه حقيقي أكثر من ما أنه يكون حافة حادة. تمام طلابنا الأعزاء، فإيعاز جدا مهم هذا باللقطات اللي بس طبعا هو يزيد أيضا للعلم أنه يزيد عدد السيجمنتس، وهذا اللي احنا ما نريده. لكن شوفوا التأثير مالته شلون يعني من نطفي شلون انه الحافة حادة، لكن من يكون موجود شلون ينطي فد تاتش للكتلة تكون كأنه حقيقية أكثر أو يعني سموث أكثر. فإحنا إن شاء الله هذا الإيعازين إن الإيعازات الأخيرة بالتكوين أو التشكيل للأشكال، تحويلها ممكن من 2D إلى 3D أو التلاعب بأبعادها. هذه الإيعازات إن شاء الله بعدها راح نبدي بالإديت بولي والإديت SP9 في محاضرات قادمة إن شاء الله، حتى بعدها نبدي ندخل بعدين في مراحل الماتيريالز ومراحل الرندرة، وهذا اللي راح نتناوله إن شاء الله خلال هذا الفصل. أرجو أن تطبقون هذه الأشكال وتطبقون هذه الإيعازات وترسلوا لي أي اقتراحات أو تمارينكم واجباتكم ترسلوا لي إياها على التليجرام. وشكرا جزيلا ومع السلامة.